أنتج هذا العمل في مؤسسة حسام المجهول للإنتاج والتوزيع الفني. ثم فكر عمار عامل لي كده ما انا طلب مساحه تعال نسمع صوتك صوت كبير اسكت ما تيجي تسوي انت الشاور من عندك شاور تعال ما بعد شو حتى بصوتك كمل انا نسأل لك غريب ايه خلصت معلش ايه أنتج هذا العمل في مؤسسة حسام المجهول للإنتاج والتوزيع الفني.